جنيه انك تنفخ لي البالونه دي وهي في الازازه كده مش ببقك. يعني انا بص انا بنفخها ببقي كده اهو. عايزك تنفخها وهي في الازازه كده. تعرف؟ خربنا الازازه اللي نفخت فيها كده. لا من غير ما تنفخ، من غير ما تنفخ. ليه؟ هو زي الناس هو كده. ايه هتعمل ايه؟ مالك يا عم بقى؟ طب واحده واحده بس ما تقدرش البالونه. البالونه دي غاليه. غاليه؟ اه البالونه دي هتدفع 3000 جنيه اهو. 3000؟ 3000. ايه؟ بنطه عندك هنا؟ اه واد خلي معاك كده؟ خل ومعلقه. معلقه كمان؟ دي عملتها زمان دي. جاي تحقق احلامك عندنا هنا ولا ايه؟ عملتها زمان بس الكلام ده كان من زمان. والله والله. خد يا عم خل اهو. اهو. ايام زمان يا رسول الله. دخلت ده؟ اه خل ميه اكيد يعني اكيد مش هجيب لك ميه. ايوه وبعدين بقى كلام جميل ماشي. خلصت الخل. ماشي خلي بقى الخل هنا اهو. كيف بتاع معايا كده تساعدني يعني. اه ده لازم تساعدني. لازم تساعدني ها؟ تساعدني انت كمان؟ دي هتتنفخ لوحديها ان شاء الله. يا ابويا انا تعبت. نضمنها بس هو استنى طيب اصبر. هنمسك مسكينه نحطها. سيبها بس وهنا عايز اشوفها بتعمل ايه. على النت بس الازازه كده. هي يا ابويا. يا عم انت زعلان ليه يا عم؟ ماشي. نفخ. يا ابويا نفخ من غير ما احط بقي حاجه. لا جميله اهي صح؟ طيبين اهي. حلو ها؟ قلت لك انت رجعتني ايام زمان اهي. نفخ ولا اي حاجه؟ اي حاجه يا عم تاخدها باخدها خليها معاك.